مين؟ اي عجية؟ يعني اريد عجية يعني. ما عندك عجية؟ والله ما عندي اني، علي بالحرام ما عندي. ليش؟ إيه ما عندي، انا ماني مزوج، عزابي. ما هو ليه؟ ايه ما عندك؟ والله ما عندي، قاعد ادور يا ولد، اريد اتزوج بس ماني لاقي. شو بدك المواصفات؟ حي الله، انطيني ارسمي لي على كرتونة عجية يمشي الحال. اي عجية يعني النساء شو قسم ارسم بالله. لك أكثر؟ والله مو من مزح يعني، اي عجية موافجة اكل حيلك. والله يا اخوي joke طق قلبي خيي. شو ما كان بده. اي المهم انه اتزوج، والله مو من مزح. ما بدك عمر، طول؟ يا اخي ماني عادي، شو يعني تجيبيها تقحر يعني صغير قصير؟ لا يعني عادي مثل هالعالم. قد إيه عمرك انت طيب؟ انا عمري اليوم والله اذا قلنا انت عمرك بالثلاثينات، بال28 30 عمرك مو؟ 27. مبين هيك شيء، بس 27 حط عليهن كمان كذا. عمري يعني طويلة العمر والسلامة 34 حيشاش. العمر كله. حبيبتي والله والله. مبين أصغر. والله. والله. لا عمري 35 لعن. عن جد عم تحكي؟ مبين 29 يعني هيك. ايه عمري 35 سنة، اني علامك. العمر كله يا رب. حبيبة القلب والله. يعني بدك 21 25 هيك. لا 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 لا، ما ايش اللي اريدها صغيرة يا ربي بها قاعد؟ لا. لا انه يكون بيناتكم 10 سنين حلو. لا يكون يعني من 27 لل33. بس سنتين بينك وبينها ما بصير. اي مشان انا يكون. ما اقبل، ما اقبل. ليش ما تقبلين؟ ما اقبل، لازم يكون اقل شيء فرق 5 سنين. لا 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 عادي يعني شو ما كان، يعني من 27 لل 32 33. ما حيكون وحدة عمرها 32 33 ما أنا متجوزة، بكون متجوزة هاي بنجيب لك إنه وحدة هيك. يعني واحدة مطلقة شيء شغلة عاملة. العيد جاي يا الله ما لازم. يعني تعرفي يعني والله مليان مطلقة، مليان يا ولد جوزها ميت شيء شغلة. بحكيهم تكبيسة حلوين. دبريها يرحم ميتينك. شو؟ دبرينا الوضع. خلص أبشر أبشر. مروة أنت مزوجة؟ ترك الكل دار علي، لا أنا لا single. حلو، شو رايك أنا وياك؟ ما عنده لا مبادئ ولا أخلاق، ما شايفينه صار له ساعة عم يندب. ها؟ ما عنده مبادئ وأخلاق. شو هذا المبادئ والأخلاق؟ مبادئ أخلاق. صاري يعني قصدك؟ ايوه. وش المصاري؟ بدنا نلاقي لك عروسة عندها مبادئ وأخلاق. يعني هسه إذا قلت لك عندي مصاري مثلا تتزوجيني؟ لا شو استفدنا طيب؟ شو استفدنا الآن؟ شو بدك المصاري؟ لأنه أنا يمكن حدا تاني يمشي الحال. في عندك حدا؟ عندك مبادئ وأخلاق بيخلق 100 حدا. ايوه يعني هي بدها تاخذني مشان مصريات يعني مثلا ما اريد اتزوج لا يعني بس هي كلها تكملة، هي مو مشان هذا السبب، هي تكملة. شلون تكملة يعني؟ يعني بدي اريد اسال سؤال. المصاري انه هي تكملة للحياة، يعني اكيد ما حتتجوز واحد منتوف وتقعد هي وياه يبكوا على رغيف الخبز، بدها واحد معه مصاري مو مشان مصرياته، مشان يكونوا مرتاحين. لا لا لا، من هالناحية لا تهشرين هم، اكل وشرب لا تهشرين همه نهائيا، وحياة ان شاء الله صحيحة. وثياب وشعر وضفير وقصص شنو الاظافير؟ ويش الاظافير؟ إيه لا في اجي اشتري لها قراطة. قراطة؟ ايه. ما يمشي الحال بالقراطة. نعم شنو؟ بدها صالونات، بدها روحات، جيات، قصص. لويش؟ هذول لويش هذول؟ لإلك. اللي تسوي حالها بالبيت، وش بدها تروح على الصالون؟ أرتب أحلى بالصالون. لا بالبيت أزين. لا لا بالصالون. لا يا عمي. انا احب البيت والله. انا حرمتي ما اقبل تروح وتشلح قدام الناس وهيك، ما اقبل. وين تشلح؟ عند الكنفير هذا. حيك حيك حيك. ما اقبل. ما تقبل؟ لا انا جايبها لي خصوصي، شنو تروح على الكوافيرة هذه تسوي عندها شعرها وما اعرف ويش. ايه ما عادي، الواحد بده يروح على الصالون يساوي اظافيره، يساوي كذا، يظبط اموره. لا تسويهم بالبيت، تجيب قراطة، بس انا ما احب الاظافير اصلا. قراطة. إيه. الحال مع قراطة. والله. ما تحب الضفير؟ لا والله ما احبها. مشكلة هي إذا ما بتحب الضفير. يعني مثلا بالبيت اذا سوت حالها بالبيت شو وين المشكلة؟ إنه بركي حبت ترفه حالها مثلا. الرفاهية يعني بضفيرها يعني؟ ايه طبعا، شو نفكر نحن رفاهيتنا نحن البنات، شو نفكر؟ أظافير، شعر، ثياب، هاي رفاهيتنا. شو رفاهيتنا؟ يعني هاي الرفاهية. ايه. تكبيسة حلوين. هاي بتجي بالإضافة، بتجي كلاس مع شوفير. ايوه كمان. طبعا طبعا. يعني بسكليت ما عندي، وانا منين اجيب لها جي كلاس؟ ها شفت؟ هي ما اعرف اسوق انا اصلا. حياتنا سهلة ما هي بتسوق عنك، جيب شوفير. يعني هي تسوق فيي قصدك؟ لا جيب شوفير. شوفير ويش؟ السيارة. يعني يسوق بالحرمة. لا يسوق فيك لأنه أنت ما بتعرف تسوق. طيب هي تصير تعرف تسوق، تسوق فيي هي الحرمة. حلو، ايه حتى بمدرسة السواقة أعلمها بتصير تسوق فيك. موافق. حبيت خلص. يلا شوفي لنا اياها. يلا ها بدك شوف لك اياها هلا ولا بعد شوي؟ طلعي لنا اياها هلا بالقسط. بدك اياها هلا. طلعيها بالقسط. قول ويلكم. ايه طلعيها بالقسط. وين العروس؟ وين العروس؟ بدي ادور لك هيك. شو انت حبة وحبتين يا انت؟ محمسة محمسة، بدي مخمخ لك هيك وحدة. قولي لهن اساليهن. طيب يلا. مش موجودة هون. وين بجوزك وحدة موجودة هون؟ لا. بعد منين بدك تجوزيني وحدة؟ وحدة موجودة هونيك. لا جد، شو رايك نتزوج انا وياك بعضنا؟ والله. شو نعمل؟ نتزوج انا وياك. يلا. والله مو من مزح، شو رايك؟ ماشي، في بيناتنا مزح اصلا؟ لا. ما بتوافق على شروطي؟ يلا هاتي، قولي لي اياها. شروطي كتير. ها مهري، اول شي مهري عالي، تاني شي قولي شروطك اللي عندك واني اسمع زين، وانا اقول لك المواصفات اللي اريدها. موافقه؟ اللي بدي يسمع لك وديش تسمع. يعني انه انت عم تقلي المواصفات اللي تريدها، شايفني قدامك شو بدك تقلي؟ لا لا، اقول لك يعني مثلا المواصفات اللي اريدها، الشروط يعني. زين، مو بالشكل. اعطيني شروطك اول. لا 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 لا، ما نعطيك. لا لا لا، هذيك المره. طيب اول الشروط الاولى، ما خصني بالنعجات. ايه، بالغنمات. تم. لا راعي ولا هي. اصلا احنا النسوان عندنا ما تقرب على هيك امور. احنا ايوه، لانه هذيك المره قلت لي بتحلبي الغنمات وبتمدري شو بتعملي. لا، النساوين عندنا انا ما خصني بالغنمات. النساوين شيخات عندنا، الحكم الثاني. ايوه خلص، كون شيخه. اي قولي الثاني. قولي شروطك بجد، مو من مزح، قوليها. عم اقول لك كون شيخه، بيت، سياره، ضفيري، شعراتي، سوق، هدول انا ما بستغني عنهم. طيب، اذا زوجك مثلا يقول لك اني ما احب الاظافير؟ برضه بساويهم بالصالون، بس بساويهم بطريقه انه ما يعني ما بخليهم طوال. اي انا ما احب الاظافير مثلا. ايه بقصهم بالصالون، مو جيب قراطة على البيت وقصهم، انا بقصهم بالصالون، بيرتبوا لي اياهم، بيعملوا لي هاي. اثنين. الثالث. بيت، سيارة. تم. تم. اي. خلص يلا اقرا الفاتحة. 3، 4، في بعد شروط؟ المهر ما تنساها، المهر عالي. شو المهر اللي تريدينه؟ مهر يعني هدول اكيد، هدول اكيد يعني ما لازم نحكي فيهم. المهر وهدول الاشياء ما لازم ينحكى فيهم اصلا، لانه هدول اساسيات، في شيء اساسي. طيب البيت يعني ودك إياه، قصدك انت يسجل باسمك ولا باسمي بس؟ يعني بس انت نص تسكنين؟ بنص. لا. ضمان حقوق. ما في ضمان حقوق، انت قاعدة تقولي اريد مهر صح؟ انت خذيتي حقك هذا. okay، مهر صح؟ يكون حق بيت. لا. no. لا. على اساس قولي اللي بدك اياه. انا قاعد اسالك، انت جاوبتي وانا دوري ارد عليك، كلامي صح ولا مو اعطيني صح؟ شروطك بركي قنعتني. اول باب، انا اريد حرمه زين ما تروح على تاخذ مهرها. ايه. تمام، تاخذ مهرها، ما يظل لها عندي لا مقدم ولا مؤخر، تاخذه بالاول. okay. زين. ثاني شيء، سيارة عندي وبيت عندي. حلو. شو بعد بدها غير هيك؟ يا رب اسمع. ما سجل باسمها شيء. مو شرط باسمها تكون إلها. اي سيارة تركبها ما موجود عندي، عندي 4. لا، إذا عندك 4 يعني تكون عندها سيارة خصوصي. شو ذا السيارة؟ ايه؟ شو السيارة اللي بدها إياها؟ شو السيارة اللي بدك إياها؟ ما فهمت، أنا عم يسألني لإلي ولا عم إيه يسألني لإلك حدا؟ لإلك لإلك أنت. السيارة اللي بدها إياها، شو هاي اللي بدها إياها؟ عم تخوني من هلا يعني. شو السيارة اللي ودك إياها؟ شو هاد؟ لا إله إلا الله، مين فهمان على لهجتي المشكلة. السيارة اللي أنت ودك إياها وش هي؟ ماني حاطة هلا سيارة ببالي. يعني في بالك سيارة؟ حاليا لا. لكان بس أنا معي جيب، يعني ما حتكون أقل. شو تجيب اللي معك؟ رانج. كم موديله؟ جديد. كم؟ وردتين وردتين بعد وردي يا حلوين، يعني جديد. طيب ليش تطلبين سيارة إذا عندك سيارة؟ لا لازم تكون هي منك غير. شو جيب سيارتي وأجي مثل رايح على المطعم وآخذ سندويشته. طب أنا بدي أسألك سؤال، ما هو أنا رزقي ورزقك واحد يوم نتزوج، صح ولا مو صح؟ ايوه، أنا قبل ما نتجوز حبيعه. لا أريد أسألك سؤال، مو رزقي ورزقك واحد؟ بلا. مزبوط؟ طب بس أنا يوم بدي أشتغل، مو بدي أشتغل مشان مستقبل الأجيال لي ولك لأولادنا؟ ايه عم تقنعني؟ مو أقنعك، لا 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 جد، مو من شيل لك من المزح. ايه. أنا يوم بدي أشتغل وصمد مصاري مو لأولادنا بالمستقبل؟ بلا. ولا هاي مو مفكرين بهم؟ بلا. أنا ما أنت يا عمري يا عمري أنت، عظمك ذهب. مين؟ أنت. مين اللي قال لك؟ أنا عم أقول لك. يا ولا أنا صار لي 6 أيام بلا. مبين من شعراتك عظمك ذهب. أيوه كلهن قمل. يا حلوة يا حلوة، welcome. محمد أرحب. عمر حياك. ايه بدنا نجمع مصاري لنجيب دواء أمل. ايه يعني ما يصير هالكلام هذا. والله يا علي بالحرام، حرام عليك، يعني لازم تقولي لي السلونك مثلا تعرفي شوفي. اقول لك البنية الصح اللي تنستر وتتزوج صح، شو تقول؟ بس لا اعرف. ايه. لا جد جد مو من مزح. تقول اني ما اريد شيء. هاي. هاي حبيبي كانت هي من قبل تقول انا ما بدي شيء، بس هلا انتم الرجال مالكم امان، لازم تضمن حقوقها وتضمن تكون بحياة كتير هنية، لانه انتم ما لكم يعني اريد امان. اسالك سؤال، يعني هي ابو ضمنت ضاير حقها؟ قل الشعر، طيب بركي اريد بتقنعني اقول لك، بالشعر. اريد اقول لك شغله. يعني هي اذا قامت اخذت مثلا المال، ها، والزلمه تركها هيك، يعني ضمنت حقها هي؟ لا، هي عم نقول انه تعيش معك حياة كريمة، يارا. يكون موفر لك كل شيء. هي ما ضمنت حقها. ما ضمنت حقه. اول شيء. ما ضمنت حقه. لا لا، ما ضمنت حقها هي. لانه اذا تفكيرك هيك خدي له بضمان الحق. ثيابه، خدي له مصرياته. ايوه، اذا انت برايك هذا ضمان الحق، ترى انت غلطانه، مو هيك الحق. إيه، شو الضمان؟ لا لا لا، هذا مو ضمان حق. الحرمه شعر. ها؟ اللي شعر. شو اقول الشعر؟ تغزل. خايف اجيب العيد يا ولد. وليه أعياد؟ أشعارك فيها أعياد؟ والله بوعيد. لا، إنا أخف عيد. ما في العيد كيلو. الصغير. المشكلة إذا قلت لها شعر أجيب العيد يا عيال، والله أجيب العيد. هات لنشوف هيك مع اللهجة. طيب أنت خطبتي، تزوجتي من قبل شيء؟ خطبتي شيء كذا؟ خطيب إيه، بس الزواج لا. ما تزوجتي، بس خطبة وفصلتي. وش تشتغلين أنت؟ أنا عندي صالون. صالون نسائي يعني؟ لا، تخيل يكون عندي صالون رجالي. لا يعني صالون حلاقة قصدك؟ ايه، صالون شعر وضفير وهيك صالون. إيه حلو، خلاص انت تشتغلين وانا قاعد. ماهر thank you. شو موافجة؟ ليه لا؟ بضل single قاعدة لحالي وبشتغل وانا وبتعب وبصرف على حالي، ليش حط زلمة على خاصرتي؟ ما فهمت. ابو جود welcome welcome. في مثل يقول لك الزلمة بالبيت احسن من تنكة زيت. لا، تنكة الزيت احسن من الزلمة. ليش؟ بقلي وباكل اكلات طيبة، بقلي بطاطا، بقلي دجاج، بقلي كذا. شوف هاد الزلمة ينكد علي. ليش تنكد عليك؟ ليش؟ تخيل يعني انت بتقبل يا ابو دا، انت بتقبل انه انا انت تكون قاعد بالبيت وانا اشتغل واصرف؟ بتقبل انت؟ يعني اذا حرمه بدها تصرف علي بدي اموت حالي بالحياه كلها. شفت هاي اول كيف؟ شغله. ثاني شغله، انا ما اقبل حرمتي تروح تشتغل، مش هتكونين بالصوره من الاخر. تمام؟ تمام. انا ما اقبل حرمتي تروح تشتغل نهائيا، يعني عرفتي؟ عرفت. انا حرمتي ممنوع تطلع من البيت. ايه، رايحة على حبس هي، لانه مو رايحة على حبس، تطلع معي يعني، مو انه فهمتي شلون؟ اما والله كنهارة وشايلة شنتتها ومروقعة ومصوقعة بالدروب، عرفتي شنو هذا؟ شنو هذا؟ مرتين مرتين. الناقص عنها وش دي بها؟ ها؟ وش دي بها؟ جد مو من مزح يعني، الصراحة. ايه صح. وش دي بها اني؟ انا جايبك لي لبيتي، مو جايبك انك تظلي طايرة على كوافيرة وعلى ما اعرف وش دي بك كل يوم والله وانك رايحة على كوافيرة. ايه وين المشكلة؟ ده اكبر مشكلة هذه. لا بالعكس، تزبط حالك كرمالك. شنو كرمالي؟ تشوفها مرتبة، شعراتها حلوين، أظافيرها زابطين. حلو ببيتك غسلي. بيروت. غسلي ومشطي لحالك. لا ما بصير، بصير مثل شعراتك فيهم أمل. مين اللي قال لك تصير مثل شعراتي؟ بصيروا مثل شعراتك. بس أنا أحب الحرمة اللي تهتم بالبيت مو برا. لا في أكيد في أشياء بتصير بالبيت وفي أشياء برا. لا. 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 يوم انك انت ودك تحافظين على زلمتك وعلى تعبه وتخافين عليه وتخافين على تعبه وتحافظين عليه، عرفتي؟ يعني ما بصير الواحدة تحافظ على تعبه وتحافظ كمان على جمالها؟ هداي ها؟ ما بصير تحافظ على تعبه وتحافظ على جمالها؟ تحافظ على جمالها ببيتها. ما بصير بالبيت. شلون بالبيت؟ ليش؟ ما يصير، بصيروا مثل شعراتك. لا لا ما يصير. لا بس لا كل ما يوم يصير، ما يصير. انا عشان ما اتحمم، انت تحممي كل هذا يوم. شكله دريب بوكس. شنو يعني؟ يعني هيك ايدك هيك. شوف هيك ايدك هيك، شفتهم شلون؟ دريب بوكس هالدرجة أولى. والله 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 ما دورت بيوم من الايام ورا المادة، لا والله، هيك بطفر. ولا افكر فيها والله والله والله. هاي حلفتيني يمين بالله العظيم، يشهد علي الله، بحياتي ما دورت ورا المادة ولا سألت عن المادة، عرفتي؟ لأن المادة وسيلة بس إنه الواحد يقضي بها حاجته. وسيلة، ها وسيلة لتعيش مرتاح، فهي المادة أساسية لتكون مرتاح بحياتك. أستاذ شاعر حبيب القلب. أنت أول ما طلعت شو قلت لي؟ نفسيتي تعبانة لأنه ما في مادة. صح كلامك. صح، فشفت إنه المادة بتريح الأعصاب. شلون يعني المادة تريح الأعصاب؟ يعني ما بتخلي إنه يكون عندك هيك مثل ما صار فيك هلأ. مثل ما صار فيه شنو يعني صاير فيه؟ إنه تعبانة نفسيتك، تكون مرتاحة نفسيتك، مروق. طيب وإذا الإنسان ما عنده مثلا، يعني شو يصير؟ ما هو الله خلق الفقير وخلق الغني، صح؟ صح. إيه. والغني غني النفس، مو هيك؟ هي كانت قديما غني غني النفس، هلا نحن صرنا بعصر غني غني الفلوس، ما عاد في غني النفس. طيب أريد أسألك سؤال، أنت سألتيني كل هالأسئلة هاي، دوري أسألك سؤال واحد وتجاوبيني بصراحة عليه، وقولي والله غير أجاوبك. تفضل. قولي والله غير أجاوبك بصراحة. ايه بجاوبك بصراحة. أنا أقدم لك كل شيء ودك إياه، بس بدي منك شغلة واحدة. تتحجبين وتلتزمين بصلاتك، تقبلين لو لا؟ ها؟ يعني كل شيء طلبتيه ألبي لك، حلو؟ بس أريدك تتحجبين وتلتزمين بصلاتك. إيه، إذا كل شيء بطلبه بتقدم لي إياه، أكيد. تقبلي؟ أكيد. تلتزمي؟ أكيد. وأني قبلان. okay اتفقنا، يلا الفاتحة. علي بالحرام موافق، بس بشرط ما تقطعين فرض. ايه. ها؟ ارسل الجولة من عندك. حبيت الفكرة، يلا تمام. شو رايك؟ الفاتحة على روح. شفتي شلون؟ هاي ما تقدر عليها، بس هي تقدر تقول لك انا اريد اروح على الصالون وهيك، اما ما تقدر على الشغلة هاي هي. قلت لك ما بقدر، هي ما فيها مزح اصلا الشغلة. قلت لي وانا قلت لك okay. طيب قومي تحجبي، يلا فرجينا الحجاب عليك. هلا ما عندي حجاب، يعني من وين بدي اجيب لك حجاب هلا؟ ما عندك ثاني خرقة هيك شي؟ شو هي؟ بشكير، خرقة، شي شغلة عاملة. أنا كتير حلوة بالحجاب، ها؟ وهو أنا حاب أشوفك بحجاب والله، مو من مزح. في مجال تتحجبي؟ والله. ها؟ خلص هلا بجيب. يلا قومي جيبي. لك يا رب كاني. والله يا شباب مروة أنا أحبها والله، مو من مزح يعني، أحكيكم الصراحة. أحب. ها؟ يلا قومي فرجيني الحجاب. هلا ولا بعد شوي؟ وهم دخيل ربك أني يا وهم، دخيل ربك يا وهم. لا هو مسميني هيك. يلا قومي تحجبي. بنادي لي مروة، مين مروة؟ مارو يا أخي، قومي بس فرجيني الحجاب يعني، بس أنا أقول لك مروة يعني من الآخر. غمض عيونك. يلا قومي توكلي على الله. ويلي. أوه. بدي اجيب له حجاب. بين عباسي مو؟ أنا مو خاين ما بعتك، ما كنت أحبك أنا ما عندي أدمنتك. حجاب. طيب يدبريها. رابع كوردو والهربجي حياهم. خلينا نشوف الحجاب عليها. يا ربي. يا رب ساويني ولا جاهز؟ جاهز 100%، واقف على الصبة. أنا مش جاهزة. يا خمارة. علي بالحرام حلو عليك، بس لونك لابسه لون غير، بس مو هيك. ما عندي، من وين بدي اجيب لك؟ ما عندي. لفينه زين، طيب لفينه زين، رجعينه لورا هيك، شفينه زين، زبطيه، جربي تلثمي بوه هيك، تلثم لهان. صار بدنا نتلثم؟ مو تتلثمين يعني، لهان لهان هيك. ما بيزبط هاد والله، ما بيزبط. مبين تقول طالع بوه، تقول معي سلاني يا ولد. ما عندي غير هي. ما عندك حجاب غيره؟ والله. حجاب على الموت. هذا الكتف ما يهم. ما يهم، بس الحجاب. تمام؟ شلون لقيت؟ بس بشرفي حلوة والله، حلوة. قديش طولك انت بالله؟ أنا 180. لا جد؟ والله. انت تحلفين بالله قاعدة؟ ايه، شو عم كذب يعني؟ الواحد بكذب بعمره، بكذب هي، بكذب طوله. هو ال 180؟ ايه. هو انا يعني اطول منك بسنتين بس. بس ما عاد بدي. شو هاد؟ يعني 182. 2 لا، سنتي 170. بس مش محرز. دقيقة دقيقة، انت 180 ولا 170؟ 80، 8 8 0. مستحيل. عم اجيب لك المتر. جيب المتر. شنو طول من شهر رمضان يا وال هاي؟ علامة شنو 180؟ يعني ودي سيبت أن اطلع عليك يعني. خلص فقست، انت اطول مني بسنتين، ما بيمشي الحال. يعني 182. لازم تكون 190. 100 منين 190؟ اي 190؟ يعني ما يمشي الحال. ها؟ والله جرد غاز ابو الجود. يعني ما يمشي الحال؟ ما يمشي الحال. شو 2 سنتي؟ ما بيمشي الحال، لازم تكون مبين اطول. نلبس بوط عالي. انا اذا لبست كعب طيب. كتبوا لي 173 طولك. لا، 180. انت متأكدة؟ يا اخي بحياتي ما شفت بنية طولها 180. عادي، كل شيء بالحياة في أول مرة، فأول مرة حتشوف 180. لا والله جد، مو من مزح. وأنا ما عم بمزح، حدا بيمزح بطوله؟ أنا عارفة البنات يعني من 160 لحد 175. لا، 180 طولي. هو وجفي بالله وجفي؟ ما عم بوقف. لا والله جد. والله غير مرة بوقف لك. لا يعني مو انه تفكري بنية، والله مو احكي بنية سيئة، لا والله. بس ما شاء الله يعني انا استغربت الصراحة. عمار بدي ندفك يا عمار، والله 180. طيب فكري لنا بالزواج، بمشروع الزواج، وردي لي خبر، شو رايك؟ الوزن، ما بدك تعرف الوزن؟ قد ايه وزنك انت؟ انا والله نحيف. قد ايه؟ وزني بين لحد 70، يعني اتراوح بين 70 لحد 67 لل70. حلو. ايه. عظام. ايه يعني كم عصايات بلياردو بتعرفوا، بنصير انا وياه. هذا الحاضر والله، شو بدنا نسوي يعني؟ انا 65. شنو 65؟ وزني. والله ما شاء الله. انا موافق، تعال نشوف عاد، انت بس تكونين جاهزة انا جاهز. خلص بس جاهزة بخابرك. شاوري حالك. بي ام بي، ارحب يا جوكر.